عن أبي أمامة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. رواه مسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. فيقول ربي أكرمن. فيقول ربي أكرمن. أكرمن لا تقلقلون الكاف. فيقول ربي أكرمن. فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم. بل لا تكرمون اليتيم. لازم نفصل بين الكلمتين بل ولا. بل لا تكرمون اليتيم. بل لا تكرمون اليتيم. أيوة، هذه أصح من بل لا نقول بل لا تكرمون اليتيم. بل لا تكرمون اليتيم. ولا تحاضون على طعام المسكين. ولا تحاضون على طعام المسكين. لا، هذا المد أكثر، لأن مد شنو؟ لازم. مد لازم. ولا تحاضون على طعام المسكين. ولا تحاضون على طعام المسكين. وتأكلون التراث أكلا لما. وتأكلون التراث أكلا لما. وتأكلون التراث أكلا لما. وتأكلون التراث أكلا لما. وتحبون المال حبا جما. وتحبون المال حبا جما. لازم نساوي بين المقادير، مقدار الغنة هني. وتحبون المال حبا جما. وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا. إذا دكت الأرض دكا دكا. وجاء ربك والملك صفا صفا. وجاء ربك والملك صفا صفا. وجيء يومئذ بجهنم. وجيء يومئذ بجهنم. يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
الذكرى. وين الغنة؟ يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يومئذ يتذكر الإنسان. يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي. يقول يا ليتني قدمت لحياتي. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد. ولا يوثق وثاقه أحد. ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة. يا أيتها النفس المطمئنة. ارجعي إلى ربك راضية مرضية. ارجعي إلى ربك راضية مرضية. فادخلي في عبادي. فادخلي في عبادي. وادخلي جنتي. وادخلي جنتي. أحسنتم، بارك الله فيكم. خلونا معاه. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. لازلنا في سورة الفجر. من الأخطاء الشائعة في هذه السورة في قوله تعالى فيقول ربي أكرمن. في ناس تقول أكرمن، غلط. فيقول ربي أكرمن. فيقول ربي أكرمن، ما فيها قلقلة. كذلك من الأخطاء أيضا في قوله تعالى كلا بل لا تكرمون اليتيم. لازم نفصل بين الكلمات حتى يتضح المعنى المراد من الآية. لا نقول كلا بل لا، كلا بل لا لا، كلا بل لا تكرمون، كلا بل لا تكرمون، هي بل لا تكرمون. فنفصل بين الكلمات. ولا تحاضون، هذا المد مد لازم، فإذا المد 6 حركات. ولا تحاضون، والراعي الترقيق في تحاضون. وتأكلون التراث أكلا لما. أكلا غلط، أكلا لا، أكلا لما، أكلا بدون قلقلة. وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. لازم توضح المد هني. لما تقول وأنى له الذكرى تكون كأنها وأنى له الذكرى، لا، وأنى له الذكرى، وأنى له الذكرى. نكتفي بهذا القدر ونشوفكم إن شاء الله في الحلقة القادمة.